هل الشخير يؤثر على نوم من حولك؟ هل تريد التخلص منه؟ هل تريد أن تعيش حياة سعيدة بعيداً عن الشخير؟ من خلال عملية الجيوب الأنفية واستئصال الزوائد اللحمية. مستشفى الحياة تصنع لك الأمل. احنا اليوم راح نقصر حديثنا عن المشاكل اللي موجوده بالانف. طبعا يجب فحص المريض اولا، تشخيص السبب اللي موجود بالانف اللي يؤدي للشخير. قد يكون انحراف الحاجز الانفي، قد يكون وجود زوائد لحميه، او قد يكون وهو السبب الاكثر شيوعا تضخم في الرفوف الانفيه. تضخم الرفوف الانفيه توجد عده طرق لمعالجته. طبعا اذا فشل العلاج التحفظي علاج الدواء، توجد طريقه اللي موجوده احنا هنا حاليا عندنا في مستشفى الحياه جهاز السيلون من شركه اولمبس الامريكيه باستخدام الراديو فريكونسي، الموجات الراديويه اللي يتم بها تصغير الرف الانفي تحت التخدير الموضعي، وبنسبه نجاح كبيره جدا، والمريض بدون تخدير، مش فقط شغله تخدير موضعي، ويقدر يطلع في نفس اليوم، يعني بعد لحظات يطلع المريض وباستجابه كبيره. بعض المرضى اللي ما يستجيبوا لعمليه الراديو فريكونسي يتم اجراء عمليه تقويم الرف الانفي بالناظور تحت التخدير العام. والشخير طبعا هو معروف مشكله صحيه، مشكله اجتماعيه ايضا، ومشاكل صحيه كثيره منها ارتفاع ضغط الدم الرئوي، تاثيراته على عجز القلب، انقطاع النفس اثناء النوم، اضافه للمشاكل الاجتماعيه وهو سبب الكثير من الخلافات الزوجيه وغيرها مثل ما تعرفون.